هاد من كتر الحماس للوصفة. لما سافرنا إيطاليا ما رجعت إلا ومعي وصفة اللازانيا الأصلية. بصل، توم، جزر مقطع ناعم، لحمة مفرومة، ملح وبابريكا وفلفل أسود، وصلصة بندورة وعصير بندورة. بقلبهم ليتسبكوا وبضيف شوية ريحان. للخلطة البيضة حطيت الزبدة والطحين، بقلبهم مع بعض ليصيروا بهذا القوام. بضيف الحليب، بحركهم وبحط عليهم شوية ملح، وبس يجمدوا برفعهم عن النار. وبصينية للفرن بصير أحط طبقة من البشاميل، طبقة من اللحمة، وطبقة من اللازانيا، وبعيد نفس الطبقات. فيكم تحطوا جبنة موتزاريلا بين الطبقات، هم كانوا هيك يعملوا. واخر شي بخلي طبقة البشاميل مع الموتزاريلا تشيز، بغطيها بورق الزبدة والألمنيوم وعلى الفرن لتتحمر. شو هالروائح، حاسة حالي كأني بإيطاليا. استني يا منى لتدوقي وتحكي لنا شو رأيك. أذكى من اللي بإيطاليا.